السلام عليكم البنات، كنتمنىكم على خير وبخير ونهاركم مبروك. كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال كما العاده. فيديو جديد، vlog جديد. اليوم راه سوق السبت اللي في طريق فاس، والسوق اللي قبل اللي كنت صورت لكم اللي كنا شرينا فيه حولي ديال العيد، الله يجعلو لنا من الاضحية ان شاء الله. كنا مشينا للسوق الاربع اللي في طريق اكادير. دابا حنايا غادي للسوق السبت اللي في طريق فاس. كما كتعرفوا راه مراكش كيكون فيها الغلا، لا في الخضرة ولا في التبزيره ولا في كلشي. كنضطروا دائما، انا كنمشي للسواقات اللي كيكونوا خارج مراكش، كيكون فيهم شوية ديال الرخاء، كيكون الرخاء في المتناول، ماشي رخا رخا، ولكن المهم منها تفويجه ومنها كنتقداو هذاك الشيء اللي خصنا كامل، كيكون ديال المدة ديال 15 يوم. راه لقيتو دابا راه هاد الطريق عامرة مبلوكيه، راه غاديين وكنوقفوا، ولكن دابا راه قربنا للسوق وانا غادي نشارك معاكم يعني الخضرة اللي كاينه في السوق، شنو غادي نتقداو، واش كاين شي حواله ولا ما كاينينش. المهم كما العادة بقاو معنا، ما تنساوناش بال like، commentaire زوين، بارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم. بقاو معنا. هانتوما كما كتشوفوا راه الطريق عامرة، غاديين وكنوقفوا، غاديين وكنوقفوا، ولكن راه قربنا، ما بقاش بزاف. راه هذه الدخلة ديال ال rond-point ديال الدخلة ديال السوق، ولكن ما يكونش بحال السوق الاربع. منين مشينا راه تبارك الله راه درنا 3 ساعات ديال الطريق باش نوصلوا للسوق. هذا راه شوية اليوم مخفف، لان كاينين البراجات ديال البوليس وهذا راه مخفين الطريق. الدنيا عامرة، كنا ندورو ال rond-point باش ندخلو لل parking، ساعة والو الجدرميه سادين الطريق، كلشي عامر. كاكاو مليح العكاو. شنو ندير بها؟ انت خديتي شو واخده اللوز وهذا باش ياكل، انا عطيني ميكا ندير فيها شي حاجة على قلة الميكات. دابا كتصوري كتصوري اللوز اللوز اللوز. تلتينا عا بالكذوب. نجي هكا نمشيو نشوفو الخضرة. المهم البنات انا لقيت وانا كندورو منين شرا داك الكاوكاو اللي كياكل في يدي، راه خديت اللوز راه 100 درهم للكيلو، خديت منه نص كيلو. انا باقي كندورو راه حتى التصوير في السوق راه ما كنقدرش يعني نصور ونهضر ونقول لكم الاثمنه، فهمتوا؟ المهم هنايا راه جينا ناخدو مطيشه، هاد السيد عنده كلشي هنايا، كنا ناخدو من عنده مرة واحدة. مطيشه راه دايرة 5 دراهم، البصله حتى هي 5 دراهم، الليمون داير 7 دراهم. هنا جيت خديت الباربه حتى هي 7 دراهم للكيلو. خديت هنايا المكور وديك القرعة الحمراء البلدية كتعجبني انا، ماشي هذه اللي مقطعه. هنا خديت الاخرى المدوره كنجيبها المذاق ديالها كيكون حلو. هنا شفنا هاد النوع الكروسه لان كانت ثقل علينا، خدينا هنايا الفلاح راه 4 دراهم للكيلو. هنا ملي خرجنا راه لقينا عاود هنايا سوق الحواله، ولكن راه صعيب باش تبقى تدور وتصور. هذا سوق السبت حتى هو كانوا الناس كيبيعوا الحواله، ما كانوش الحواله كثار بحال سوق الاربعاء، لان صافي نهاية الاسبوع يعني اللي شرا شرا واللي مشى مشى. خرجوا بلا الواحد يكون ما كاينش اللي خرجوا من هنا. يشري شي حاجة كلهم الضحية يشروها. هنايا راجلي اللي فيه مهناه، واخا تقدينا واخا شرينا الحولي كيسول. هنا السيد ما انا بغاش راجلي يقطع كيدفع ليه من الكروسه في العقبة، ما بغاتش تطلع عليه. كيدفع معاه الكروسه شوية، غادي يجيو شي الناس غادي يعاونوه يدفعوها يطلعوها. هنا طلعنا للشارع لان الطوموبيل كان stockage ديال الطوموبيلات خليناها بعيدة. السيد غادي كيجر الكروسه حتى نوصلو للطوموبيل. السوق كان عامر عاود بزاف، والشمس مع كانت عيانه كانوا جايبين الحلاقة. المهم بقيتونا غاديين بحالنا، راه الطوموبيل خليناها بعيدة واحد المسافة ديال الطريق نضربوا على راه حنا غاديين والكروسه كيدفع الكروسه. هاد الجهة هادي راه كانت كاملة stockage، كنا درنا الصخرة. هاديك الدلاحه اللي قلت لكم راها اللي شرينا. المهم شريت التومه، شريت الحامض، الحامض راه داير 25 درهم للكيلو. التومه خديت رابعه ب260. انا كنت بحال تبارك الله الدنيا شحال عامرة. سيباتي كبيرة اللي طلعت الثاني. تبارك 140 160. كاين هذاك الحوالي هذاك دائما 160، هذاك ما غاليش، هذاك كل عيد كيكون كيدير 160، هذاك دائما الحولي فيه 100 كيلو زيادة قوي. ما عجبها الحوالي بغات كطرطق يقول 7200 والله قدام عشناهم بخير. واش ناعسه ولا مدرعه ولا معنقه؟ ها وليدي درت ليه معنق الشو معنق الحولي.